Salut chers étudiants, on va continuer toujours concernant le premier cours, exemple de quelques matériaux dans notre vie quotidienne. On va ندير بعض المواد المستعملة في حياتنا اليومية. Bon, l'exercice dit Salim a trouvé un cube de métal gris blanc. Donc, on a sa couleur gris blanc. Et on a beaucoup de métaux qui ont cette couleur. Et pour savoir quelle est la nature du métal, il réalise les expériences suivantes. Cube immergé dans l'eau. يعني شدوا هذاك الكيب اللي مصنوع من هذاك الميتال وغمروه في الماء. هذا هو immergé dans l'eau. Puis peser du cube. يعني مشاو عبروه بالميزان. إذا داروا هاد بخومييغ اكسبيريونس، يعني شدوا هذاك القطعة أو المكعب ديال هذاك المعدن وداروه في الماء باش يعبروا الفوليوم أو الحجم، من بعد عبروه بالميزان باش عرفوا الكتلة. إذا هاد كيب إيماجي دون لو غيخدموا بها هادي، وبالنسبة لابيزي ها هي هنا هي الميزان. إذا من هنايا عطونا السؤال الأول كيل est le volume du morceau de métal. إذا بغينا نعرفو الفوليوم خاصنا كما شفتو في بخوميير كوليج كونسيرنون لا ماتيير دو فيزيك. إلا بغينا نعرفو الفوليوم ديال هاد الكيب عندنا هاد الأولى، هذا غنعبرو ل في1 وهذا غيكون هو في2. إذا الفوليوم ديال لو كيب هو في2 موان في1. إذا بالنسبة للفي2 هنا كتلاحظوا هنا باش نقرب لكم الصورة هنا شوية كاينة 50 وكل تدريجة فيها جوج، يعني 50 وهنا كاينة 60 وكاينة 70 وكاينة 76. إذا كنشدو هادي لا كتلاحظوا كدير لاي ديالك في هاد البلاصة، وهاد البلاصة إلا درتي لاي الصورة شوية صغيرة غتعطينا 76 سنتيمتر كيب. إذا غندير 76 موان وغنمشيو عاوتاني غنديرو العين ديالنا هنا كنديرو العين ديالنا لاي وكنشوفو غنلقاو هنا غتعطينا 62. هادشي راه تعرفوه تدريجات داكشي ديال أنبوب المخبار. إذا 76 موان 62 غتعطينا 14 سنتيمتر كيب. إذا هذا هو لو فوليوم اللي بغاو هما. إذا هنا في هو 14 سنتيمتر كيب. نجو هنا كلي لا ماس دو سيت كيب. غنجو لا ماس هاهي بطبيعة الحال لا ماس عطاوها لينا هاهي معبورة 160 160,2. إذا لا ماس 160,2 غرام. إذا هنا identifier بالنسبة لا كاستيون 3 identifier le métal parmi ceux ciblés dans le tableau ci-après. إذا عطونا الميتال وعطونا لا ماس فوليميك بالغرام بار سنتيمتر مكعب، هي الكتلة أو الكتلة الحجمية لا ماس فوليميك. عطونا لو فيغ هو الحديد، الألومنيوم، وعطونا الكويفر هو النحاس، والبلوم هو الرصاص. أول حاجة غنديرو استثناء ديال هاد الكويفر. علاش هما أولا عطونا الميتال لا كولور ديالو ميتال غي بلون. إذا كنعرفو النحاس أحمر برتقالي، هذا نحيدوه. إذا يبقى لنا الحديد ويبقى لنا الألمنيوم ويبقى لنا الرصاص واحد فيهم. إذا اش غنمشيو نديرو؟ غنمشيو نحسبو لا ماس فوليميك أو الكتلة الحجمية. اتبعوا معايا عليه. الكتلة الحجمية هي غو تساوي الكتلة على الحجم. الكتلة حنا حسبناها هي 160.2 ونقسموها على الحجم حنا حسبناه هو 14. وبعد غنحسبو هداك الشيء غنلقاو غتساوي لنا الكتلة الحجمية. نديروها هنا نحاول الفراغات نكتب فيهم غنلقاوها هي
11.44 غرام على سنتيمتر مكعب أو بار سنتيمتر كيب. إذا الكتلة الحجمية لقيناها هي 11.44 غرام بار سنتيمتر كيب. غنمشيو لهنايا غنلقاو هنا بالنسبة للألمنيوم أو بالنسبة للفيغ 7.8. لا، ألمنيوم 2.7. بالنسبة للنحاس حيدنا الكويبر. إذا بقينا البلوم. كتلاحظوا البلوم عنده 11.4. إذا قريب لينا. إذا هذا الميطال شكون هو؟ إذا هاد السؤال لنا إيدونتيفي لو ميطال. لو ميطال هو لو بلوم، أو الرمز ديالو بي. إذا هذا هو ليكزارسيس. نتمنى لكم التوفيق.